شهادة أن لا إله إلا الله وحده بتكبر وتنور وتصور وتوحد وتلطف بالكمال وحده بتكبير وتكبيرة وتنوير وتنويرة وتصيرة وتجربة وتجرية وتسلية لا يزال وحده لا شريك له ولا نزير له ولا مشير له ولا معين له لا جد له ولا ند له ولا مثل له ولا مثيل له ولا مثال له ثم نشهد أن سيدنا ومؤيدنا وطيبنا وسندنا وإمامنا وإمام الكائنات محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله والمجد لله والمدح لله والشكر لله والذكر لله والقدرة لله والعظمة لله الحمد لله في الأولى والآخرة الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا الحمد لله رب اگر دل میں عشق محمد نہیں اگر دل میں عشق محمد نہیں تو کعبے کو جانے کی کوشش نہ کرنا اگر دل میں جذبہ حسینی نہیں تو نصیب آزمانے کی کوشش نہ کرنا اگر جنت میں جانے گلے میں توق پا ڈالو محمد کی غلامی کا معراج دا دھوم دھام حوراں دا چرچا عام جبریل غلام بلغ العلا بکمالہ دھما پیاں ملکاں دے وچ ہو کے لگے سونے دے در تے جو آیا سونے دے نال مل گیا پرجوش سندار رل گیا حسنت جمیع خصالہ ابو جہل ہاتھ وچ کنکر پا دس عربی ہے جو کیا ہتھاں وچ کنکر بول پہ صلو علیہ وآلہ
اللهم صل على محمد اللهم صل على من هو أكرمنا وأشرفنا وأطهرنا وأجملنا وأكملنا وأنورنا وأظهرنا محمد سبحان الله اللهم صل على محمد صل على اسم محمد وجسم محمد صل على أصل فصل نسل صدر محمد اللهم صل على محمد صل على تعليم محمد تعميم محمد تكميل محمد تبشير تنزيل تقرير تفسير توضيح محمد اللهم صل على محمد صل على عتيق رفيق شفيق محمد اللهم صل على أبي بكر الصديق محمد صل على محمد صل على إياب ذهاب خطاب كتاب محمد اللهم صل على عمر بن الخطاب محمد صل على قرآن برهان فرقان إبيان إبقان إعلان محمد اللهم صل على عثمان بن عفان محمد صل على حبي محمد رزقي محمد ذكي محمد ولي محمد علي محمد صل على أقوال أهوال نور وأنوار محمد اللهم صل على أزواج محمد صل على أصحاب محمد اللهم صل على محمد صل على عينين محمد أذنين محمد شفتين محمد كتفين كفين يدين ساقين كعبين رجلين نالين محمد اللهم صل على حسنين شيخين محمد اللهم صل على محمد وبارك وسلم ثم صل عليه